كتخافي الحلويات ما تصدقولكش وغريبة بالذات، اجي معايا. خصك Thermomix وفران زوين. غادي نشارك معاك اليوم الحلوة ديال السميده والكوك من الزمن الجميل، ذكريات ديال الطفوله. المقادير: درت 120 غرام ديال السكر مع شوية ديال بشر الليمون، طحنتهم 10 secondes vitesse 10، ومن بعد زدت عليهم جوج بيضات، 60 غرام ديال الزيت، وغادي نديرهم في ال Thermomix عاوتاني 20 دقيقة vitesse 4. كيعطيني هذا الخليط اللي كنزيد عليه 250 غرام ديال السميده الرقيقه، 100 غرام ديال الكوك، و ربع معلقه ديال الخميره ديال الكاطو، معلقه صغيره، وشوية ديال الملح، وكنديرهم 20 secondes vitesse 4. صافي، وكنبدا كنكور فيهم. انا درت 22 حبه، فيهم 26 غرام، ما بين 26 غرام تقريبا 27 غرام. الفران درتو كيسخن حتى بديت كندير هكا، يعني نكورهم. درتهم 10 دقائق الفوق، 2 دقائق لتحت، وخرجتهم، وبصحه والراحه، كيجيو زوينين. واللاطه الثانية حتى حيدت الاولى عاد دخلتها للفران.